سمعنا سابقاً أن الشخير قد يسبب اختناقات خلال النوم، هذا قد يكون منطقياً لاتصاله بالجهاز التنفسي، لكن أن تصل أعراضه لتتسبب بأمراض خطيرة بعضها يؤدي للوفاة، هذا شيء مقلق. باحثون في الصين أجروا اختبارات على آلاف الأشخاص الذين يعانون الشخير، ووجدوا أن أكثر من 19,000 منهم تعرضوا لسكتات دماغية. لكن ليس هذا فقط، المقلق في الدراسة أنها وجدت أيضاً ارتباط الشخير بأمراض القلب والسكري وأيضاً ضغط الدم وغيرها من الأمراض الخطيرة. الدكتور حاتم العليوي استشاري أمراض جراحة الأذن والأنف والحنجرة راح يجاوبنا على الكثير من الأسئلة بما يخص هذا الموضوع. هلا وسهلا بك دكتور. يا مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بصباح العربية. ما علاقة الشخير بالسكتات الدماغية؟ الشخير هو عرض لمرض له علاقة مع السكتات الدماغية، هو توقف التنفس النومي أو توقف النفس أثناء النوم. توقف التنفس أثناء النوم هو اللي له علاقة مع السكتات الدماغية وارتفاع الضغط الشرياني ومرض السكري. طب كيف يمكن للشخير أن يتسبب بكل هذه الأمراض؟ حتى الجسم ياخذ حاجته من النوم لازم يمر بمراحل النوم الحقيقية الأربعة، اللي هي مرحلة الغفوة، النوم الخفيف، والنوم العميق، وفترة قصيرة هي فترة بسموها نوم الأحلام أو إلى آخره. فترة النوم العميق هي الفترة اللي بصير فيها refresh للجسم وللخلايا، يعني المعنى هي اللي بتتنقى فيها الخلايا والأكسجين بيوصل لدماغنا بشكل جيد. عندما بيتوقف التنفس لأسباب انسدادية، التوقف بالتنفس يؤدي إلى نقص في الأكسجين، نقص الأكسجين يؤدي إلى ارتفاع بغاز CO2 اللي هو بنبهنا الدماغ حتى نرجع نفيق. عملياً شو اللي بصير؟ وقت اللي نحن ما بندخل بمرحلة النوم العميق، يعني فقنا قبل ما ندخل مرحلة النوم العميق، عملياً ما صار أكسجين جيد للدماغ، ما صار refresh كويس للدماغ. فهي هي النقطة اللي بتؤدي إلى موت بعض الخلايا بالدماغ، والخلايا الدماغية غير متجددة. في بعض الناس يشخروا بشكل طبيعي وعادي من التعب مثلاً، أو من امرأة حامل مثلاً تكون تعبانة، وفي شخير اللي بنتكلم عليه اللي هو الشخير اللي يسبب الأمراض وبيسبب الموت. كيف أقدر أفرق بينهم؟ الشخير الطبيعي هو دائماً شخير مثل ما ذكرتي حضرتك، بيجي ورا التعب، مؤقت خفيف. الشخير عندما بيكون مستمر ويومي وبكون عالي الصوت، صوت الشخير بكون جداً عالي وبيتواتر معه أحياناً، مو بس شخير عالي، بصير بيقطع، يعني بصير بينخفض وبيرجع بيعلى، بينخفض وبيعلى. فهون في علامة هون إنه في نفسك عم بيوقف، يعني أكسجتك عم تنقص، يعني أنت معرض للخطر. إضافة لهيك أنا وقت بشعر حالي أثناء النهار، شوفي أثناء النهار إنه أنا ماني fresh كويس، يعني ممكن دائما نعسان، تركيزي ما جيد، فهذا كله علامة إنه أنا ما عم باخذ حاجتي الليلية من الأكسجين. معناتها الشخير هو ما هو بس صوت، هو مرض. إضافة لهيك ليلا غير صوت الشخير أحيانا أنت بتشعر على حالك إنه بتفيق أثناء النوم عدة مرات ليلا، فهالفيقة هذه علامة إنه أنت ما عم تنام منيح، ما عم بتوصل مراحل النوم العميق.